السلام عليكم ومرحبا بكم. اللي كيشوفني اول مرة معكم امال، كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله بحول الله. جمعه مباركة للجميع بالصحة والسلامة وطول العمر وباش ما كتمناو، وبحال اللي دائما معوداكم الله يرحم امواتنا المسلمين والمسلمات كافة اجمعين. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، شقق ومحلات سكنية في مجموعات سكني، شقق زعما رائعة وبالمتراجات اللي نتوما بغيتو وسولتوني فين هما هاد المحلات. بداية بديت لكم بالمحلات وغادي ننتقلوا ان شاء الله بحول الله للشقه اللي غادي تشوفوها معايا. قبل من هذا كنبغي نذكركم هذه قناتكم، قناة مجانية، مرحبا والف مرحبا بالجميع. اللي عنده دار بغى يبيعها يتواصل معايا في الرقم ديال القناة اللي كنحطو في صندوق الوصف، راه كيكون عندي، تواصلوا معايا، مرحبا والف مرحبا. اللي عنده شي شقه للبيع او لا محل او لا شي تنازل مرحبا به، ولا بقع ارضية مرحبا في جميع المدن، يعني من طنجه للقويره، مرحبا والف مرحبا. قناة مجانية، ما علينا حنايا نحط لكم هادشي مجانيا ونجيب لكم الشاري ونقلب لكم على الشاري، مرحبا والف مرحبا. ولكن مقابل ان نتوما تفرجوا فيا في la vidéo من الاول حتى الاخر وديروا واحد like و commentaire زويون بحالكم، هادشي اللي بغيت، ما بغيتش شي حاجة اخرى. وكنزيد ناكد مرحبا بالجميع، والناس اللي تعاملوا معايا في الواتساب راه هما عرفوني، وكاينين تبارك الله الناس تباعوا لهم شقق بفضل الله سبحانه وتعالى، وثانيا بالفضل ديالي انايا، لحقاش كندير مجهود ماشي غير كنجي وكن lancer الفيديو، donc راه كيكون عندي الشاري، كنوصلوا لل notaire، كنوصلوا لبزاف د الحوايج. donc مرحبا بكم والف مرحبا. هادو هما المحلات التجارية ديال مجموعة سكني. هنا كنبين لكم ان en face معاهم كاين اقامه العرصه وكاين اقامه الطواهري. هاد السكني اللي ما كيعرفش سكني فين جات في سلا تابريكس، ملصقه مع la gare تابريكت. la gare تابريكت هاد مجموعة السكني راها ملصقه معاه. وهادو هما المحلات التجارية، فيهم 46 في التحت والفوق فيهم 20 متر، يعني 46 لتحت، وفي السده اولا في ديك اللي كيبنيوها الفوق فيها 20 متر. كيدير هاد المحلات كيديروا 96 مليون قابله للتفاوض، يعني ضروري ينقصوا لكم، ما يمكنش ما ينقصوش. بحال اللي كتشوفوا معايا ها هي من برا الاقامة السكنية ديال مجموعة السكني راه معروفة، en face معاهم اقامه العرصه و en face معاهم اقامه الطواهري، وملصق معاهم la gare ديال تابريك. تبارك الله راه اقامه كبيرة، résidence كبيرة ما شاء الله، ب l'ascenseur R+5، donc شي حاجة اللي غزاله تبارك الله. تباعوا بزاف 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 اللي تباعوا، بقاو شقق قلالين في ال quatrième و cinquième. غادي نشارك معكم ان شاء الله الشقة دابا، انا وريتكم غير وجهه نظر من برا باش الناس اللي ما كيعرفوش يعرفوها فين هي. ودابا بسم الله على بركة الله غادي ندخلوا للشقه اللي غادي تشوفوا معايا. هاد الشقة هادي كتواجد في ال quatrième، راها غزاله وفيها واحد ال finition زويونه نقيقيه، لحقاش باقا اول مرة غادي تسكن. وبحال اللي قلت لكم تفاعلوا معنا ب les likes، الله يجزيكم بالخير، تفاعلوا معايا ب les likes وشوفوا مشاهده كاملة من الاول حتى الاخر. شحال من مرة كتسولوني شي سؤال، شي وحدين ماشي بزاف، وانا كنكون قايله في la vidéo، لدرجة كنبقى انا ندير التكرار في la vidéo غير باش تكونوا سمعتوني كلشي اشنو كنقول. بسم الله على بركة الله. هذه هي الشقة، ملي كنحلوا الباب كنلقاو الصالون en face معانا، وكاين واحد petit séjour هانتوما غادي نوريه لكم، séjour ماشي كبير، ديروا فيه هكا الطويبله بالكراسه ولا هذا salle à manger. هنا صافي سديت الباب، شوفوا نوعية الباب كيفاش دايرة، غزاله مزخرفه بحال اللي كنقولوا، داك الباب مزخرف، ولكن الشقة تبارك الله عليها كاملة غزاله. صالون متيسع، finition ديالو واعرة، فيها القبص، فيها الصباغه ديال الخيال، وفيها القبص، فيها الالومنيوم النوعية الجيدة ماشي الالومنيوم العادي. وباش عجبتني هاد الشقة بزاف انا غنقول لكم علاش. en face معاها مدرسه privée، école privée، en face معاها واحد الديور بحال petites villas، donc حتى شي حاجة ما غادي تبنى قدامها، ما غتبناش قدامها شي عمارة ولا شي شركة ولا شي ادارة ولا شي حاجة نهائيا. كاين هاد école privée هنايا، راهي اقامه الطواهري واقامه العرصه. هاد الشارع هذا كيدير la gare تابريكس، حيت هاد الاقامة اصلا ملصقه مع la gare تابريكس. donc هنايا بحال شفتوا معايا كاين واحد الديور صغيورين بحال petites فيلات. donc هاد الشقة هادي ما en face معاها حتى شي حاجة زعما اللي غادي تدرقها ولا اللي غتكون en face معاها. donc واخا انسان يكون لابس هكا غير débardeur ولا شي المراة كدير الفولاغ ما تكونش دايرة الفولاغ، واخا ما تكونش دايرة ال rideau راه ماشي مشكل، ما غادي تبنى en face معاها حتى شي حاجة. كاينه غير école privée وراك شفتوها اقصر شوية من هاد ال appartement هادي. هنا كاين هاد ال design هذا اللي بغى يخليه يخليه واللي بغى يحيدو بصراحة يحيدو ماشي مشكل. هنايا كاين القبص بواحد الطريقة اللي زويون بصراحة، وفيه les spots، كاين الوسط الطريف الخشب بحال اللي كتشوفوا معايا، وكاينه صباغه ديال الخيال. وهنا كاين l'interphone بالشاشة، يعني اللي صونا غتشوفوه حتى في وجههم. وهنايا ال séjour بحال اللي قلت لكم راه كاينه واحد البلايصه غير صغيرة، يعني ديروا فيها غير salle à manger وصافي. وهنا بحال اللي كتشوفوا معايا بحال اللي قلت لكم la cuisine، كاينه البلاصة ديال الثلاجة هنا كافيه، راه حنا عبرناها بالمترو، حيت بحال اللي قلت لكم راه déjà واحد الناس من العائلة ديالي راهم شارين فيها، شارين زعما في هذه الاقامة هذه. وهنايا الكوزينة الا لاحظتوا الشقة اللي كنت صورت لكم ديال هذه النيس هنا في مجموعة السكني، راه كانت الكوزينة كبر من هذه بزاف كاع. هذه لا، هذه شوية صغيرة وجات شوية طويلة، ولكن اللهم لك الحمد بركة. في هذا البالكو هذا بحال اللي كتشوفوا معايا ديروا فيه la machine à laver وخلاص، كديروا فيه ال chauffe-eau ديال الضو ولا ديال الغاز ولا كل واحد وشنو بغى يدير فيه. بحال اللي قلت لكم راه هذه en face مع غير مدرسه privée، ودوك جوج ديور كاينه واحد الشركة تما الخشب سميتها العبادي. donc ما عمرها ما غتبنى هنا شي حاجة نهائيا، يعني en face معاها راه بخير. بحال اللي قلت لكم هاد الشارع كيدير la gare تابريكس، كيدير الحي الرحمة، كيدير حي شماعو، كيدير كارفور، وهنا كيدير سلا مدينة، كيدير الرباط، كيدير البوسطه، كيدير هذا ال plateau. donc في ديك ال rond-point كتفرق الطرق. هذه هي la cuisine، الله يجعل البركة، متيسعه بصراحة اللهم لك الحمد. هي بحال اللي قلت لكم الشقة الاخرى كانت متيسعه اكثر من هذه، ولكن كل شقه وال plan ديالها بحال اللي كنقولوا، ولا ال métrage عاوتاني حتى المتراجات كيلعبوا دور. 91 متر ماشي 81 متر، 100 متر ماشي 120 متر، الامور كتختلف. هنا كاين la chambre الاول. كنزيد نذكركم هنايا كاين ال parquet ال vrai، ماشي داك الزليج اللي بحال الباركي، لا. كاين هذا البلاكار هذا هو مبني بال coulisse غزال وبتيسع حتى هو كبير. كنزيد نذكر ان الالومنيوم ديال السراجم كلهم من نوعية جيدة. كاين القبص، كاين les spots، القبص اللي simple، هادشي اصلا اللي ولا ما بقاش بصراحة داك القبص البلدي. وهذا هنا كاين الدوش الاول والطواليت اعزكم الله. هنا عاوتاني différent على الشقة اللي كنت صورت لكم، يعني كاين الفرق في هذا، في هكا في الجلسة وفي الدوش وهذا. donc كاين الفرق، يعني كل شقه وكيفاش كتتميز، كل شقه وعندها ميزة ديالها بحال اللي كنقولوا. وهنا هو الدوش الثاني والطواليت عزكم الله. الدوش راه فيه الزاج، راه مسدود بالزاج، والزوج داك والزوج والزاج داك الطايب الزوج وانا الزاج داك الطايب. وهذه انا مرحبا بيا عندكم، رغم الناس راه بزاف الناس كيعرفوني في وجهي. وهنايا غادي ندوزو la chambre الثانية اللي فيها حتى هي بالكو كبير بصراحة. حتى هي هاد الشقة هادي كطل نفس الاتجاه، كلها قبليه. الشقة اللي كنت صورت لكم قبل فيها deux façades، يعني كتطل على جوج جهات، كانت كتطل وسط الاقامة وكتطل على الشارع. هذه كلها كتطل على الشارع، وهذه جات قبليه، يعني الشموشات تبارك الله ما شاء الله فيها غزاله. وهذا البالكو كبير متيسع، يعني انسان كل واحد وشنو يبغي يدير فيه. كاين اللي يبغي يدير la machine à laver في ديك البليصه، ولكن ما ننصحكمش بصراحة، البيت النعاس ما يمكنلوش دير فيه la machine à laver. طويبله صغيرة بجوج الكراسة، الله يجعل شي بركة، ويزيدوا يطلعوا داك الزاج الفوق، يبقى زعما واحد الحاجة اللي هي غزاله وزوينه. وهنا غادي نوريكم ال couloir ديال برا. هنا كاين l'ascenseur بحال اللي كتشوفوا معايا اكيد، وفيه هاد الدروج. المهم هنايا ها هما الشقق، كاين هاد الدروج هادو غير provisoire، الله يستر لا قدر الله كان شي حارق ولا شي حاجة، المهم ما كيطلعوش منو دابا غير الا كان شي مشكل الله يستر. وكاين l'ascenseur، وكاين هاد الشقة هادي، وكاين جوج شقات هما بعادين على سميتو. كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، كنتمنىكم الان ذكرت الثمن واخا ذكرتو في الشقة الاخرى، الثمن اللي هو 9000 و 10900 درهم، ولكن غادي تجمعوا ال total ديال داك الشقة غينقصوا لكم ناقص 3%. كنزيد ناكد ضروري غينقصوا لكم 3% على ال total او على المجموع ديال الشقة اللي نتوما بغيتو. جات 80 مليون غادي يحيدوا لكم منها 3%، جات 90 مليون غيحيدوا لكم 3%، جات 100 مليون غيحيدوا لكم 3%. بسلام عليكم، ما تنساوناش من les likes.